السلام عليكم، كي دايرين؟ اموركم هانيه، صحيحه، لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم قلت نشارك معكم هاد العشية هادي. مشينا فيها للباديه لعند خالتي اللي ولدها توفى، قلنا ندوزو معاهم هاد النهار هذا مادام بناتها مشاو. الدار بدات كتخوى، قلنا نمشيو ندوزو معاهم هاد العشية هادي، نتعشاو معاهم ونرجعوا ان شاء الله. ولا المهم على حسب الاجواء، ولا نقدروا نباتوا الا تعطلنا زعما حتى لواحد الوقيته غادي نقدروا نباتوا حتى للصباح. المهم ها نتوما بقاو معايا غادي تشوفوا ان شاء الله كيفاش غدوز هاد العشية هادي. يلا ما تمشيو فين حتى لاخر الفيديو. Проходила мимо ты меня рядом, сразила улыбкая за ноги взглядом, и теперь моя душа с тобой рядом. Когда рядом ты со мной, моя родная, сердце бьется из груди меня, бросая в голове дума, словно душа взлетая. Это есть любовь, говорят, она такая. Ты нежный аромат весны, ты богиня красоты, для тебя мои стихи, вдохновляешь меня ты. Нежный аромат весны, ты богиня красоты, для тебя мои стихи, вдохновляешь меня ты. Ты девушка моей мечты, и рядом танцуй со мной, мой, напевай под биты, и ритм лови волной. Ты девушка моей мечты, и рядом танцуй со мной, мой, напевая под биты, и ритм лови волной. كما كتشوفوا البنات هنا راه وصلنا، شربنا اتاي، درنا معاهم ال goûter، جمعنا شوية دوك المينات. هذا الروز اللي كتشوفوا راه كتوجد فيه فردوس، déjà مطيبينه من الدار، مطيبه المرقه من الدار، ولكن لضيق الوقت ما قدرتش انني نوجد شي طبق اخر حتى وصلنا. قلنا غادي دغيا نزربوا على السفه، هي اللي قدرنا نوجدو في ذاك الوقت. كما شفتوا راه طاح الظلام علينا في الطريق. دابا راه كتمونطي فردوس هاد الشليضات هادو. كما شفتوا هنا عندنا الروز بالمايونيز والطون وال maïs، شوية ديال المليحه، البزار. دابا غادي تحط، حنا نديرو جوج طبالي جوج طباصل. المهم كما كتشوفوا ودابا غادي دوز باش تقاد خيزو اولا الجزر. من بعد ما سلقته كيف قلت لكم في الدار، شوية د الملحة وفي الماء. دابا غادي دير ليه، دير الكمون والبزار اولا السوداني على حسب المتوفر، ملحة والخل والمايونيز والزيت بلديه. البطاطا كذلك غادي نحتاجو فيها الكمون، الملحة والخل غير شوية، ولا ممكن كاع نستغنيو عليه، الربيع، شوية ديال الزيت البلدية والمايونيز. والخيار غادي نحتاجو فيه حتى هو شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، الخل، وكذلك المايونيز. المهم المايونيز هو الحاجة زعما الرئيسية في هاد الشلاضه هادي. بالنسبة للبربه غادي نحتاجو فيها كذلك شوية الملحة، شوية ديال البزار، شوية ديال الخل والمايونيز. كما كتشوفوا. عندي اللوبيا déjà سلقتها من الدار وشرملناها في مقيله هكا بالشرموله ديالها. صافي هادشي اللي قدرنا البنات نوجدوه. دابا غادي نحطوها حتى هي في الطباصل ونزوقوا بشوية البيض مسلوق وشوية ديال الزيتون ومايونيز هكا غادي تا هو نزوقوا به. هادشي اللي كاين. سمحوا لي بزاف ما قدرتش نصور المرقه، نسيت والله العظيم البنات الا نسيت، حيت هنا دار خالتي ودار العروسة اللي ميت ليها الراجل راه في مورا الدار ماشي في نفس هذا. صافي تنمشي نجري ونجي ونمشي ونجري، والله العظيم الا نسيت ما صورتش. غادي نخليكم واحد الصورة غير ديال الصفة، المهم غير نشاركها معكم وصافي، وهادشي اللي كاين. صباح الخير عليكم. صراحة البارح تعشينا بقينا مجمعين شحال، صافي حتى عينا ما قدرت نصور مازال والو. والمهم بتنا الصباح راه فقنا لقيناهم وجدوا لنا الفطور، فطرنا وخرجنا هكايا نمشيو نطلعوا على واحد خالي نشوفوه، انا وامي وعجوزتي ومرت خويا والوليدات. هاي داك الصاك نحيدو شوي، تبارك الله كبير. شوفي هاد التفاحة شحال كبيرة، شوفوا ما شاء الله. يلا بسم الله. عندك ها هي بسم الله. شحال بكم؟ شحال كاين عندي؟ 180 180 تفاحة، كل واحد نعطيه وحده. تبارك الله ما شاء الله. دغيا كيعمر الصاك، دغيا يعمر. انا مازال ما سخيتش. شكرا على ربحه، شكرا على التفاح. غادي نشاور مكيس شوي. ها انت ها انت نزيد غير شوية زيت شجرتين صافي بركة، الله يجعل البركة. نخليو شوية عاوتاني مورانا. يلا غادي نمشيو للشجره الاخرى. سيري دوري منين. يا بابا توت. نعمر الصاك ونرجع لكم. صافي صافي. واخا واخا بركة. شوفي ها، شوفي شوفي دايرين لي، شوفي هذا بغى يهبط ولا راه الشوك. ها انتما الصفراء، ها الكريكيعات، ها فين باش نشدوهم بعدا ولا لا؟ صافي واقيلا بركة علينا، عيينا. غادي نمشيو نهبطو دابا نتغداو ونمشيو بحالنا ان شاء الله. ها واحد الشفيفيره اخرى طلعت للشجره. واحد الشفيفيره طلعت كاع ما كتبان. ها دادا، ها ماما، اش بغيت ماما؟ تمشي تجيب لك قاقه وترجع تحيد لك التفاح. ما كيعرفش هو لقى كاع، اللهم نقولوا التفاح. خالتي ما عمرها ليا.